مساء الخير. أنا دكتور خالد جدلمولة، متولي اتحاد الكاراتيه أو متولي الكاراتيه جنرال في جمهورية مصر العربية. والنهارده احنا بننظم بطولة مصر الدولية المفتوحة بالتعاون مع الاتحاد التقليدي، هو المسؤول من الناحية المالية واللوجستية والإدارية لهذه البطولة. وزي ما احنا شايفين الصالة كده مفيش مكان والدنيا ما شاء الله، واحنا سعداء واللاعبين الدول كلها معظمها جه، لكن للاسف الشديد احنا قابلنا حاجه كان ممكن يبقوا اكتر من 15 و20 دوله، لكن احنا خدنا تصاريح او الموافقات بتاعت وزاره الرياضه، فوجئنا بيها ان جت متاخر، وبالتالي الناس اللي كانت حاجزه هيخسروا حاجتهم، فللاسف الشديد هم كنسلوا. لكن موجوده فرنسا، موجوده امريكا، موجوده ايطاليا، موجوده رومانيا، موجود جنوب افريقيا، موجود دول يعني لها كيان وناس كبار، موجود رئيس الاتحاد الدولي مستر ليفيو، بروفيسور ليفيو. وان شاء الله تمر البطوله بكل خير، وان شاء الله بنقول للناس المشككين اللي هم مش متصورين انها تقام بطوله بهذا الحجم، وبقول مسؤول الرياضه في مصر انه لن يتم ايقاف او اي عمل من الاتحاد الدولي WKF الاتحاد بتاعنا في جمهوريه مصر العربيه، لان انا كنت لجنه عندهم وموجود في البروتوكول بتاع WKF الدولي ان جميع المدارس دي اللي هي الكاراتيه بما فيها الجنرال والشوتوكان ويوكو اف وكل الحاجات دي موجوده تحت مظلتهم، وبالتالي لنا الحق ان احنا نعمل اي حاجه. وبرضه ببشر الناس كلها ان الكاراتيه الجنرال سحب الكاراتيه WKF خارج اطار اللجنه الاولمبيه، وبقى الاتحاد الجنرال تحت مظله اللجنه الاولمبيه الدوليه، وقام حكامنا وقام مدربينا وقام البطوله في دوله البحرين في المنامه، وكانت حاجه جيده. واللي حكم البطوله هناك هم المدربين المصريين في بطوله العالم الدوليه للمدارس، كان فيها 26 لعبه اولمبيه، احنا رقم 26، وبالتالي الكاراتيه جنرال تحت مظله اللجنه الاولمبيه. والكاراتيه جنرال من العام المقبل ان شاء الله سوف يتم مخاطبه السيد وزير التعليم والسيد وزير الرياضه ان المسؤول عن الرياضات المدرسيه في العالم كله هو الكاراتيه جنرال، وعليه احنا هناخد تنظيم البطولات المدرسيه. فان شاء الله بطولتنا هتكون كويسه، لها كيان، لها وجود، والمدربين كلهم ما شاء الله موجودين، مفيش حد يقدر يوقف حد، مفيش حد يقدر يشرب حد، مفيش حد يقدر يجي ناحيه حد. احنا بس بنقول للاخرين خدوا بالكم اللي عندكم، خدوا بالكم من المشاكل اللي موجوده لديكم، خدوا بالكم من الشيء اللي هو هزز مصر كلها. وبهذه المناسبه انا بقول كلنا ندعي للاعب يوسف اللي هو حاليا في العنايه المركزه، اب وام وكبير وصغير، لاهله واسرته، لان هو ما تقبلش غير اهمال الاخرين. لكن احنا بنتمنى له الشفاء وربنا يوفقه. وانا عارف ان الدكتور اشرف صبحي ما بيسيبش وقت اللي ما بيسال عليه وبيعمل، بس نرجو يا دكتور اشرف ان تشوف الخطا ده بدر منين، ونتمنى عشان ما يحصلش اهمال تاني، ونتمنى التوفيق لكل الناس وكل الاخرين، وتمنياتنا يوسف بالشفاء ان شاء الله. النهارده بطولتنا تبقى كويسه، هتبقى حاجه كويسه لمصر، تشجيعا للسياحه. ورئيس الاتحاد الدولي والدول دي راحت الهرم وراحت متحف الحضارات ونزلوا وعملوا سياحه وعملوا طور كبير جدا امبارح، والناس مبهوره ومذهوله لدرجه ان رئيس الاتحاد الدولي قال انا مستعد اديكم بطوله 2026 للامان اللي احنا فيه والاسلوب اللي هتسمعوه هتنزل على الصفحات واللي انتوا فيه، وحاجه جميله والامكانيات عاليه جدا لمصر من النواحي الرياضيه. وده ان كان يتقال شيء يتقال للرئيس عبد الفتاح السيسي ان هو اعطانا هذه المساحه في العاصمه الاداريه للقريه الاولمبيه، وهنا في مصر موجود صالات الاستاد وموجود، والطرق المفتوحه دي سهلت لنا حاجات كتير جدا، وسعد ان هم كانوا ماشيين عليها وبيقولوا يعني الدنيا اتفتحت وحاجه جميله والحمد لله. البطوله دي هيجي فيها مش اقل من 2500 لاعب، وبيجي فيها اطفال، وبيجي 2500 لاعب، ودي غالبا اولياء الامور المتواجدين باذن الله برضه هيبقوا موجودين، فهتبقى 3000 واحد ان شاء الله باذن الله. ربنا يتمم بخير في كل حاجه وان شاء الله على خير. السلام عليكم.